اهلا بيكم في حلقه جديده على قناه بروفيشنال نيرس. طبعا يا جماعه النهارده باذن الله احد سلسله شغل الرعايه. نتكلم ان شاء الله النهارده على السيرنج بامب. هنتكلم عن ازاي نشغلها وازاي برضو نقفلها وازاي نظبط برضو المعدل اللي احنا هنمشيه اذا كان مثلا كم ملي في الساعه. تمام، مبدئيا السيرنج بامب دي عباره عن 50، تمام، سنجه 50 سنتي، تمام، بتكون 50 ملي كده زي ما انتم شايفين، والمفروض ان احنا نظبط عليها المعدل على 50. يعني السيرنج بومب بتظبط معدل ايه 50 سنتي بس، مش اكتر من كده. تمام، ده مبدئيا. بعد ما توصل اللاين بتاعك اول حاجه بتركب السرنجه كده في منيم كده للسرنجه زي ما انت شايف كده. تمام، بتركبها دي اول حاجه. تاني حاجه بتعمل المخبز ده كده، تمام، وتيجي هنا ايه برضو نفس النظام كده كده. تمام معايا. اول حاجه بقى نشغل ازاي، نشغل من الاون والاوف ده. تمام، نضغط ضغطه مطوله كده، تمام، ونستنى لما الجهاز بتاعنا يشتغل لوحده. اول حاجه بيقول لك انت عايز تظبط معدل معين، اقول له اوكي. بعد كده 50 مللي، يعني انت السرنجه اللي انت حاطها دي 50 مللي، اقول له اوكي. تمام، المعدل بتاعك عباره عن مللي بير اور، مللي بير اور. تمام، طيب اول حاجه انت عايز تظبط المعدل، تظبط ازاي؟ عندك ده للارقام الصحيحه، يعني مثلا عايز تزود واحد ده للرقم الصحيح. مثلا عايز ازود، مثلا عايز اعمل 3 مللي في الساعه. تمام، اعمل كده 1 2 3، انا زودت من هنا. تمام كده 3 مللي في الساعه. عايز اعمل 3.5، النص بقى والواحد من عشره، الحاجات دي الواحد من عشره بالسهم الصغير ده، السهم ده للكبير والسهم ده للصغير. كده مثلا 1 2 3 4 وكده ونص، 3.5 كده. عايز انزل الرقم الصغير، اضغط على السهم الصغير. تمام، عايز انزل السهم العدد الكبير، اضغط على عدد السهم الكبير. تمام، يبقى كده انا عندي السهم الكبير ده اللي وشه لفوق، ده يرفع العدد الكبير. تمام، السهم الصغير ده الكبير اللي يرفع لفوق، ده يرفع ايه العدد الصغير. تمام، بكده انا السهم الكبير للعدد الكبير والسهم الصغير للعدد الصغير والعكس. تمام، طيب انا عايز ابدا بقى. انا ظبطت المعدل بتاعي على مثلا على 3.5. تمام، انا اظبط المعدل على 3.5، عايز ابدا بقى ادوس ستارت على الخضره دي، ادوس ستارت. تمام، اعرف ازاي ان هو اشتغل. اولا هتلاقي في هنا النور ده اخضر. تمام، تاني حاجه هتبص على السرنجه هنا، هتلاقي البلانجر بتاع السرنجه، تمام، بيطلع معاك لبره كده ويشتغل تاني. تمام، طيب اعرف ازاي بقى ان هي عايزه اوقفها مثلا، والعين مثلا بتاعي يروح الحمام، ادوس على كلمه ستوب الحمراء دي، كلمه ستوب دي، ضغطت على كلمه ستوب ابص كده الاقي النور ايه، النور واقف كده مش شغال، البلانجر برضو ايه مش شغال معايا كده. انا عرفت ايه الدنيا. تمام، طيب اعرف البطاريه بتاعتي عايزه شحن ولا لا. بص على البطاريه من هنا، البطاريه هنا تمام، تمام، البطاريه عندي هنا كامله. لو فيها شحن هتلاقي هنا في العلامه دي يقول لك ايه، هيجيب لك علامه حمراء كده ويعمل لك الارم هنا ان البطاريه عايزه تتشحن. لو عايزه تتشحن البطاريه انا بشحنها برضو بايه بالكابل بتاعها. تمام، طيب يبقى انا كده عندي اللي احنا عرفناه، هنظبط المعدل ازاي بالاسهم دي. تمام، طيب عايز اوقف، اوقف فين؟ العين بتاعي رجع من الحمام، ادوس على الخضره دي ستارت، كده اشتغل معايا. تمام، طيب عندي مثلا الارم انا عايز اوقفه، ادوس على دي الالارم، دي اوقف الارم، يعني اعمل ايه سايلنت، صامت يعني. تمام، ده بالنسبه لي للسيرنج بامب عامه. يعني انا كده ظبطت المعدل والدنيا تمام وخلص المحلول مثلا او كده. عايز مثلا اعمل جرعه جديده، اولا بوقف كده اعمل ستوب. تمام، بنزل دي كده، تمام، وبنزل دي كده، رجعها لورا كده. تمام، اهو اعمل دي كده، اضغط هنا الاول، بعد كده ارجع لورا واشيل السرنجه بتاعتي كده واعمل اللي انا عايزه. تمام، طيب الالارم ده معناه ان في ايه مش متثبته كويس. بصوا انستوليشن يعني مش متثبته. اوقف الارم كده، عملت سايلنت للالارم. تمام، اعمل كده اقفلها. بعد ما عملت ايه التثبيت بتاعي كده، ايه ما عنديش الارم خالص، كده الدنيا اشتغلت معايا. اول ما اقول لي 50 مللي والمعدل بتاعي اظبطه، خلاص انا كده الدنيا تمام معايا. تمام، عايز اظبط المعدل تاني عشان نفكر الناس.
مثلا عايز اخليه 5 او 5.5، خلينا مثلا نخليه 5، تمام كده 4.5. طب اعمله 5 ازاي؟ مش هدوس هنا طبعا، لان لو دوست هنا هخليه 5.5، هدوس هنا على السهم الصغير ده كده لحد ما ايه 5 معايا كده. عايز انزل حبه اخلي 4.5 بالسهم الصغير ده، تمام السهم الصغير ده. عايز انزل اكتر اخليه مثلا 3.5، انزل حبه كده من السهم الكبير ده كده. انا ادينا تمام معايا. عايز اشغل منين كده؟ اشتغل ما يعرف منين من النور الاخضر ده، ومن برضو بيه السرنجه برضو بتاعتي شغاله معايا، والدنيا كده معايا تمام التمام. بالنسبه لشرح الشباب فهو انتهى. اتمنى لو استفدت حتى لو معلومه واحده يا ريت تكتبها في الكومنتات، واشوفكم في الحلقه دي باذن الله. يلا سلام.